ما تضحكي بوجهي، عارفة انك موترة قدي، عن جد كثير موترة وخيفانة من هالعملية. روقي يا حبيبتي روقي، خلص هلا ان شاء الله بتقومي بالسلامة وما كأنه في شيء. طيب بس بتعرفي ضايق خلقي وما قادرة اتنفس، عطشت عطشت قد ما اني خيفانة، بتجيبي لي نقطة مي please بدي اشرب. يا ريت، بس ما انت ما فيك تشربي قبل العملية، انت بتعرفي. بس بتعرفي شو رح اعمل؟ رح روح هلا اجيب لك قطنة عليها مي تبلي شوي هيك تمك فيها. بشرفك ولو please. دكتور لحظة، ميرسي كثير انكم عملتوا لي لجنة اطباء، بس already انا خيفانة كثير من هالعملية، please فيك تطمني بس خوفتوني. مادموزيل انا ما بعرف للحقيقة. ليه؟ لأنه نحن معلمين بويا وجايين نطرش المستشفى. نعم؟ معلمين شو؟ الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم يا جوانا، يا جوانا.